السلام عليكم ورحمة الله. في هاد لا فيديو غادي نشوفو درس مهم من دروس ديال لا لونغ في اللغة الفرنسية. الدرس اللي كيخليني واللي بفضلو الا تقنتو غادي نبقى نفهم لي فراز الفرونسي وبقى نفهم حتى لي تكست. الوغ الدرس هو لي بروبوزيسيون سوبوردوني، وباش نقراو لي بروبوزيسيون سوبوردوني راه ديما كيكونوا مرتبطين بلا فراز كومبلكس، حيت لا فراز كومبلكس فيها كيكونوا لي بروبوزيسيون سوبوردوني. تبعوا معايا مزيان، الشرح ان شاء الله غيكون بسيط ومرتبط بامثله اللي غتخليك تفهم الدرس 100%. الوغ اول حاجه غادي نبداو بواحد ليكزامبل، واحد المثال. L'année passée, j'ai visité Paris et j'ai vu la tour Eiffel. من هذا المثال غادي نفهم شنو هي لا فراز كومبلكس. شوفوا معايا هنا بالزرق، j'ai visité, j'ai vu. هذه فراز وحده باديه بماجيسكول وكتسالي بوين وفيها جوج ديال لي فيرب كونجوغي. دونك هذه هي سكون ابل لا فراز كومبلكس. شكون هي لا فراز كومبلكس؟ لا فراز كومبلكس comporte plusieurs verbes conjugués. لا فراز كومبلكس كيخص يكون فيها بزاف ديال لي فيرب كونجوغي جوج الفوق. الا كان فيها فيرب واحد غتسمى فراز سامبل. صايي. Alors, la phrase complexe comporte plusieurs propositions. كيكون فيها بزاف ديال لي propositions. تبع معايا مزيان هاد proposition. شكون هي proposition؟ شوف معايا هنايا عندي proposition 1 proposition 2. كل proposition كيخص يكون فيها verbe conjugué واحد. يعني الا لا فراز كومبلكس كاين فيها جوج ديال لي فيرب كونجوغي شحال غتكون بروبوزيسيون 2. كان فيها 3 فيرب كونجوغي غيكونوا 3 ديال لي بروبوزيسيون. كان 4 ديال لي فيرب كونجوغي غيكونوا 4 ديال لي بروبوزيسيون. يعني كل بروبوزيسيون كيكون فيها فيرب كونجوغي. صايي. هي لا بروبوزيسيون est un constituant de la phrase. هو واحد المكون ديال لا فراز. عندنا فراز ومكونات ديالها proposition. Il se compose d'un sujet كيكون فيها sujet et d'un groupe verbal كيكون verbe مع السوجي ديالو. Le groupe verbal a pour noyau un verbe conjugué. صحيح. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الجزء. دابا ندوزو لي بروبوزيسيون سوبوردوني. فوالا تبع معايا هاد لا فراز، هاد ليكزامبل. L'employé الموظف s'est absenté parce qu'il est malade. s'est absenté غيب parce qu'il est malade لانه مريض. هنا لا فراز باديه بماجيسكول كتسالي بوين. وحسب معايا شحال كاين فيرب. s'est absenté il est malade. دونك عندي جوج ديال لي بروبوزيسيون. صحيح. شوف معايا لا بروبوزيسيون الاولى هي اللي بالزرق لومبلويي s'est absenté، ولا بروبوزيسيون الثانيه parce qu'il est malade. هاد لا بروبوزيسيون الثانيه parce qu'il est malade باديه parce que. هاد parce que كتسمى conjonction de subordination ou bien locution conjonctive. هاد parce que il est malade غتسمى proposition subordonnée circonstancielle. كتسمى proposition subordonnée circonstancielle. باختصار ممكن نسميوها proposition subordonnée ولا ممكن نسميوها فقط subordonnée. دونك شنو هي لا subordonnée؟ هي ديك لا proposition اللي كتكون باديه بواحد لو موين، هو اللي كيخليها تسمى subordonnée. هذه كتسمى proposition. فاش زدنا لها parce que ولات proposition subordonnée circonstancielle. وديما فاش كتكون عندي لا proposition subordonnée الجزء الاخر من لا فراز كيتسمى لا proposition principale. يعني ما يمكنش نلقاو proposition subordonnée بوحديتها، ديما ضروري يكون معها الجزء الاخر من لا فراز اللي كيكملها اللي كتسمى proposition principale. Alors, دابا التعريف. La proposition subordonnée circonstancielle est introduite par كتكون بادية par une conjonction de subordination. بواحد la conjonction بحال parce que. هاد les conjonctions كاين فيهم العشرات. parce que, si, comme, pour que, quand, pendant que, avant que, puisque, même si. يعني الجزء من لا فراز اللي كيبدا بهاد لي مويان غتسمى proposition subordonnée circonstancielle. Et la porte, la proposition subordonnée, كتعطيني des informations معلومات sur les circonstances الظروف dans lesquelles se déroule l'action. كتعطيني الظروف اللي وقعت فيها الحدث exprimé par le verbe de la proposition principale. دابا غادي نشرح. نكملو في نفس لا فراز. شوف معايا مزيان. هنايا في هاد لا فراز اللي خدمنا عليها ديجا la proposition subordonnée هادي parce qu'il est malade donne la cause كتعطيني السبب de l'action exprimée dans la principale. هنا l'employé s'est absenté.
الموظف غيب. السبب شكون هو السبب ديال الغياب ديالو؟ باسكيل مالاد، لانه مريض. يعني هاد لا بروبوزيسيون سوبوردوني كتعطيني ديما الظروف، اما السبب، الزمن او الهدف او النتيجه ديال الحدث ديال لا بروبوزيسيون برينسيبال. Alors les propositions subordonnées circonstancielles, كاين بزاف ديال لي بروبوزيسيون سوبوردوني. هاد لا بروبوزيسيون سوبوردوني peut exprimer la cause، ممكن تعطينا السبب، la conséquence النتيجة، le but الهدف، le temps الزمن، la concession l'opposition التعارض، la comparaison المقارنة، la condition الشرط. شوف معايا l'exemple. Donc كاينه la proposition subordonnée de cause. مثال l'employé s'est absenté parce qu'il est malade كما شفنا déjà parce qu'il est malade لأنه مريض. هاد la proposition subordonnée كتعطيني la cause ديال هاد l'action principale. La conséquence النتيجة l'employé est malade au point qu'il s'est absenté. L'employé est malade النتيجة ديال المرض ديالو au point qu'il s'est absenté. Au point qu'il s'est absenté هذه كتسمى proposition subordonnée de conséquence. 3. Le but الهدف l'élève travaille bien pour que ses parents soient fiers de lui. L'élève travaille bien التلميذ كيخدم مزيان. شكون هو الهدف ديالو؟ pour que ses parents soient fiers de lui. يعني هذا pour que ses parents soient fiers de lui هذه غتسمى proposition subordonnée de but. وهذه اللي بالزرق شنو غتسمى؟ هي اللي كما قلنا كتسمى proposition principale. ديما فاش تكون عندنا proposition subordonnée الجزء الآخر كتسمى proposition principale. وهنايا la proposition subordonnée دابا ديال pour que، هنايا au point que، هنايا parce que. Le temps الزمن l'employé s'est absenté موظف غيب quand il est malade عندما كان مريض. يعني هنا نطرح السؤال امتى غيب هذا الموظف؟ quand il est malade. quand il est malade اشنو عطاتني؟ le temps الزمن. امتى غيب؟ quand il est malade. donc quand il est malade proposition subordonnée de temps où l'employé s'est absenté. هنايا c'est une proposition principale. La concession bien l'opposition التعارض أو التضاد. المهم غتلقاو درس كيخص كل proposition subordonnée. L'équipe a perdu le match. الفريق خسر الماتش même si elle a bien joué. واخا لعب مزيان. هنا التعارض. هنايا l'équipe a bien joué الفريق لعب مزيان. اشنو خاصو يدير؟ خاصو يربح. ولكن هنا كاين تعارض تناقض. كاين واحد النتيجة غير منتظرة. L'équipe a perdu le match même si. هاد même si هي اللي خلاتني انني نسمي هاد لابارتي اللي بالخضر ميم سي الا بيان جوي خلاتني نسميها proposition subordonnée de concession ou bien d'opposition. المهم كاين بيناتهم الفرق غنشوفوه في الدرس ماجي. La comparaison المقارنة. Cette fille a des cheveux blancs comme l'or. Cette fille a des cheveux blancs comme l'or. Comme l'or هنا la proposition subordonnée de comparaison. وهاد cette fille a des cheveux blancs كتسمى proposition principale. La condition شرط. شرط l'élève réussira التلميذ غادي ينجح. بأي شرط غينجح؟ si il travaille bien. إلا خدم مزيان. donc si il travaille bien هذه proposition subordonnée de condition ديال الشرط حيت التحقق ديال الحدث l'élève réussira غينجح بأي شرط؟ s'il travaille bien إلا خدم مزيان. دونك وصلنا للختام ديال الدرس ديالنا. ما تنساوش ان كنتكلموا على لي سوبوردوني في لا فراز كومبلكس الجمله مركبه كيكون فيها جوج ديال لي فيرب كونجوغي. لا بارتي اللي كتبدا بواحد لو موين كتسمى كونجونكسيون دو سوبورديناسيون بيان لوكيسيون كونجونكتيف هي اللي كتسمى بروبوزيسيون سوبوردوني. والجزء الاخر من لا فراز اللي مرتبط بها كيتسمى لا بروبوزيسيون برينسيبال. ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو تبارطاجيو. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة إن شاء الله.